ناي أبوه فقري كسن أي جبراي نادا فقرن كسن أي جبراي ما تبي سند شو عمواي كحزنو صح خذ جلسي أو من البيت سي محزان ديني أخو ما زي ما دسني أخو جوجنا أدري مالتي لكن سناي لرد أساس إني إيو سلام ناي حوات خميت خونو دحنادكم ياو أنا كياري مسكن تبقوني أخو خاتكم لدحنا هم تخونو وحلمو لو تسفاينا ياو لما أنت لو بحدش فيديو بحدش نجار متعني أخو ياو لما أنت دبيرني ويم دمها خالي نجار وتنادي دمنا من هون كي متعني أخو لما أنتم تريني دسيني متعني أخو ياو كنا كرو كحلفوا لي دلهم نجار لنا نأخذكم أنتم زي فيديو نأيتوا إني يوز مال أخس مالتيو ياو مسكنا أيو بتعامي كمسكناكم متي تعامش يتحوي دسيلني مال نار سمعت حنت معلتي قياش للجوركم بتعامي كمسكناكم متي أغنية تدخل أخونا بقلت مالت هذا الفيديو تاريخهم زي الحالة فسون نايش متصبقين ناري ولا أنا على تصبقين وركي مانياتو سوات أويل لو أنا قال حماق مهانو خلوه بتعمي كفينا نيرنا بزاي سليخون كونا قصر الخوانة بتعمي وشتينا تقول أنا حزانة بتعمي متسمع عنا نيرو مخنياتو هم لكم يوريكم كونا قال هم لكم كونا ما قاعدة نتنا قرس يالنا كفي نيرنا حرقين تسمعني بفيديو سريع بوست للجورخو يا بضح السوات التناوش دي كان هاجر كله ترديكم مثلني ترديهم لي إنه بتعمل دس للكومنت مالت لخونا كير لبلني كيرك حزنس لو دس أبوك لخونا تتنكر لجارك عن الكومنت تحكم لي بزعله ولا نتقورد أنت بوست أنا وراول سلنا يي حنتي حما أنا قبل من دم تتقرر إنك ساعة خزي أي رأخوينا بتعمي يا مسكين عامل خلق مدلي بقى ترديهم لأخهم مالتي أخذ بأخهم أي فردي ولا أنا مونياتو تبتمال بقى تمالي يا تبوستنا البوستاتون سأن لي مرد رأيه مسيلكم مهنياتو ساعاتكم تاتر إيوان نجار راحكم تاتر إيوان نجاريهم تفردوا تخيلونا يا حقكم لكم حما أمسيل ترأيكم بالنجار دي حما غيركم أغلبكم مهنياتو حما نجار كتأفق سلالوا حقكم لكم أنون يا نشتي جيجاني إنيو بركت إنه التجيجا سويكم أريكم مني أنا لسه معتاوي خلنا الخلق تناجري مثلنا يا سلال دبر لسلنا رأيين بي بناكم بتخوينا قرأ كلهم تعاملهم تخكل ترأيكم نجار يا أزينا أي نموذج قوية أي ما أنا قرا حاسكم هم ليهم يفلت يا عندهم إنه قالوا حاسكم هم نقدر تجيركم ونيهم إذا قالوا استهجر رأيكم معكم وزحتيهم منا يعني اللي بدعمي نقول لي سلا حسوكم لا يعني اللي خلوكم اللي بقى إذا نقدرش قارفني أو من تاي ولا دبلت أسوس يتأنقل عسل من تاي يقول ده أنا من تاي خلنا نقولكم ليه تريقوا يهنا لكم يركم منا حقكم يخم تخكلني أنا قلنا نجيكم أنا لا مالت تي كومنت اللي تحفة من حدا عوايل له مرة أسئلة تغيرنا أي نورة تعرف من السوي نشتي خاف أن جيرون بي تسافر من لكم لك تخكلي سان ليه من الدقلون سلالوا مالتي عم تقولكم أنتي أول نورة سب مساجي كان عين تركل اللي وجهكم وسيدكم حقكم يخم منا يا جاي نخرج نسأل لكم مني قبل بيعني لك هنا إني كم شمت أوري ولا نقرأ كاسة هم يوشدي يعني أنا يكون هتمالتنا رح ما أبيدي حماقنا جرات هذا أقول لكم ونوركم أنا بصبغ خلوا سركوا ولا تصبغ راح يوني أخو ما لقيتنا يكون كميت ملسكم رأي ومو أفسي قلت مالك بس أقول لكم ونوركنا بقى خالي كير اللي بلك خالي سوي الجوركة مكي حق أمي من مالت بقى جقنا أدري مالتي لكن سلناي اللي رد أساس إني إيوه فحس غيرك بقى أرجع مو صحتي يوم نرجع خلوكم سلناي صبغ ما تناقركم يركمنا بتعمي دسيلني مريم بقى خلوا لكم يقول لا علي دسيلني انكو عزلت سمعت النسيب انكو تناقركوا انكو عاد خاف إنس سؤال اللي محدك إن شاء الله ذا فيديو صح يا سلناي صبغ بمناقركم تعمي دسيلني بقى مالي حماني وما عندكن دسيلني صبغ يعني بزوح نقر كم واحد بزوح نقر كياريخ من غيركم يا قولي نحكي خلينا نقولكم إني بيانس أب حضرت كنت لها بنا سواء سبيتين مثل لا مغنيات أنقول عمني هالجود أهملك إيه ترى دينا حقكم لكم أنا أمسك مالو لكم إيفاينا أبو أينا داي فغري أي تسني ولا كو أبو أينا أي بحدا تلين خون
ولا أنا مس أبوه أحد جزء أين نبر قدامه ما بيعني ولا أي تسني حقهم يهم إتج أنا ولا أنا أي فلو تبرك أنا مسولد يعني مسوي مسدي قدامه يفول ضيع مالك جديت على خونا قلنا خطفلت أباخا كذا صح ويتجرب بعين خاخة اليوم مالك يا خوني فولت أبزرنا لو لسه من لنا عنا بليبو بليد ولا خاعيت اللو سامعينتي هو تم اللوم إتي وتحدى قومة تنبل عن مستمي دكاستي كونتي إتي أبرزهم الفترة اللوم أنا إتي كا أبزرهم كعرفتهم تفاليوم كرر يخلوا وسيلة اللوم قدات ردوا ينازل قرص عنون كريو عيدلي أمتلا لكم بكا بجا ناي أبوا فغري كسن أي جبراي نادا فرن كسن أي جبراي أنا عندما عند حد مسوب أبو حدا خوينا لقيت شكر عند حد فترة خوينا وين عندما فأنا اللي بحال عند حد أبجزا عند حد لي فترة خوينا سي بحدا ليوم تقلي مو خانيش إني أكو على حد يجزا كحما أنا قرات تصبق لا قلنت أوراق كونيو قديت أخذ همزة مثل لايسي ما أقدر تصبوني أخو بك أمزي نوري من لما لي قبل مننا مثل لا حد عشان بتعمل تصبوا لكم من هنا ثلاث من هتخمت لكم سي أحد جزاس بتشاكر فيديو أنا تأخلكم دلي أنا جوتي شلل تفعلنا إيفاي تقول أيام مالتي يا أخوني جاب دقاقي ما هنقولكم للنجاريا مهنياتو أبواني واتاني يورو بقى السايس أنا توين أبوا أنا يوم إيش أنا تين لذي أوزري أسأل للناس إيفاي تقول أيه يا حسبي قديتا أنا أبواي بحدا ويدي ما حدا جزا كنا بالمالت يا أخوني لذي فاميلي أنا إيفاي يوم تبعمل تحاسوكم تعملهم تنقي مثلاً إتهات أنت حزيناتنا تقول حزيناتنا هي حقكم تعمل حزن حزن قول تعمل الحزن نبي سوي شجر تعمل كبدنا زلوا فتاري تيلو وانا مستخالك المكرينا كلنا قربنا فتاري انتي من الخواننا تخزون داقي ما هنا نقولكم فاميلي بتعمي يغني لي بتعمي 5 كنكم بدلي يا تايلو بحال حد يجازفسي سلسو كو عمل كتني مال سب البليبل منامن تولو كومنت لحد هم اللي نحن يتقدسنا كفيديو مالت مسكو ساعدنا ورخا درس سلسو بتعميها تجناق مناتوسي بقى همتلكم انا لحاشت عدنو مخانا موكركوسي هم حماق عد كرر خلخص كفيديو بقى بتلي بقول خوينس ناس نقد عامل قدكا كاو حليفوسي انا ببيتسو كالس للمتزنا قرسو احسو مامو ما البيت سيسكن دشع مواي كحزنو صح خذ جلسي او من البيت سي محزان ديني اخو ما زي ما دسني خقورو بقى مالت ولدي سي نايك سلا نايك حسب خلوسي تاكليك ودعيت ورك تاكليك ودجنا اي خلي الدلن بيس اي لا لدهم مستحيله اي لا لدهم زخوينا نادي اكو تشكري ودعي مالت بواي كل شعب ولديس ما انا قر ديوم كسونا سمع خنور اللي بتعمل تقولي إني رنا نقدر نسأل مردا للخونة يا بيت سوي لي ردوا بتعمل ردوا إني بيت سوي للخونة كم سكونا ميدالي بذكر أمنا بتجا بتعمل السيل لكم دليل وما عندي كافدين حدش روزي نقدر سو ثلاثة أنا نقدر كله كلنا ندرس عيو أنا ممكن الصعوية كافدين تبغى نقدر نسرح لكم في متسيا مالت ناي حماق بحماق نقدر خمس أن نخر عين الفيديو أي سرح خافزي تايل بحال كل نقدر نصبغ نديو زي نقدر زون أي صبغ يكيرلي صبغ نقدر كم هاري كيرني حسوا ندوم ناي بتعمل بنشتي نقدر يا بزح نقدر كغير كيرني اليوم عندي نقدر كوني أول لحسوا بحماق نقدر ننقر له ناي كل نشتي نقدر يبتعنا نمرد لك إلا لهم نقدر بالخاص أوكي لسه ملس كل الخ نقدر يا هم أخوينا وأنت نكير سب عايل الورعيك أي ربي لونيا نكو عس بغالي الحليف اللي يصبغ غير لينا أي يمسكن أملاخ يا حدا جيسي همزو فاميلي ما أنا قالك اسمعك خلو سوات أخ مع الرأي كل يوم كله منام كونتلوسي بقى تي حاجة الفترة كأجزاء بيرمتش من أخا مفكر ليش شي فترة هم لسه نذكرنينا أنا أسوية ذكيرة ما لسه بقى هم تراخم كل سنة أي درجة بك أغني ولا هم وانت تقولون تدرس مولين بس أنا كقولوا سومين مثلك أوي النورة كل زي حما غيرنا يا ناس أتقل بك طلوت خاد تكبر للك
حديكو لي حدك فتارنيكا رسعوا لي رسع طليو طلي فتارنيكا نسب تايدو غيري ان شنو علي تقول اخكو ولا شيء ولا خود يخليك مثلا على قالي كودي فتار جنسي ولا كان يتزوجينا ولا حما نغرنا غبرنا جنس بقى فورو ليه ودا فتار سنينا بقى ولا كل سب حد قبل كاسو يصير في الكاس فتار خا جنس نمن ايفن ولا ولد خاكو تصيفو مخاكوس كوصو خايخول يوم حدا فتار جن منم تقركاي من جنس ناخذ فكر لبسنيو ناخذ خوليس دوم اللي خافل الكافت عرسني اسو يا ناري اسو نان خنولنا فاميلي اوي يلقاطم اوي كو ايقاطم خنولي اي نخلي ناغا نغوتي عم نفتر شي نفلت يو كاي مالت ناي مريكم لي قري كاي يخت مهارو يلدلي امبيس همزه كو غاطي مونيرو همزه حليفه لكم حلف طرح لي هونسي كاي يخت سدنيكم مالت حدا خصو للنجر سقطان ما نهم يتأكل إذا أنت مالت فترة تقول يا خلا حاسيان يا بقى دبرني بقى هاي لي خسر فيديو بسرعة خساهم زنالين هم زنا وقع الناس وشو تعرف أنخا كسر عمالي بتحنيره قدام ما سلا تناقركو تسمع الناس اللي لو قعقو قل إسا تردي لي سلنا يتحكى فلي توانيو خالا ينقر خام اللي مجنا بقى مالت برقت ساويو كل نجار سوي حفلة بلكا سوي ذكر بلكا هذا النجار زي ما مزحت يوم صات سوينا أي من المخاني تولو تخليه مالت سلسلة لو قاعد عليه ويوم دم سلسلة دقفنا كل عليه وسلسلة لو غني كود غير مالت هوني بس بنا سوات وزي عين ودكي يعني حسوات النيلة قل خي مسلينا مسكت على النور ندرس كل اللي جاورنا سويه بس ليه تحاوروا خنكلو سوي تحاوروا خود دقة يخليه تحاوروا حفك بلكا يخليه نايكات الكاري الوسنوسي أنا هم لكم ساعات نأي حماق حسيو مرات اللي يكونوا قندما السنة يوم نورا نقدر نأي زك لبل خوينو نيرا قندما نقدر تبصب وقت التقيمة أنا مال نأي تقيمني من ما يقول أنا نقدر لقود أنا مسل تسمعني ولا قندما من ما يقول أنا سلسة أخلكم للي سلسة أعتقدس لي هونسي بلتق على المدن تسوس على الرأي ندرس بقى لو خنا قولوا لي نمحب أيه ممكن لنمي كاس أمريكا كاي ملت يبرقت قندما بلت خالنا متن هزون تأكلك ندلي بتلي دك أنشتيو عادي مخرات ندلي أولا بزحج أنا إني بتعمل مالتي أنا بقى ناقص الحاشة معلتهم لخوانا بتشان حساب ناقصهم تتركم من مين فلتي قل خزن قالوا ما عندي نجنا أنا حزن منها من موس ما معنا نقول بايزوي بس الناس إحنا تناقرنا يو لسمعنا لقبر لو ما عند أنا وفتعني كده بيرنني هنا ملا تتناقرهم بقى هم متحسبهم أو مريب حنت عصونا تكهم الدبراني قورن بقى ويرسك حمن يوري خد كسية ويبقى مغلفة الإمام بقى خد خم دبرانس أنتني يمتوز أنت سمعت يمتلي أنت حرة نشتكى ولو ما تسكويل تاخذ أي مني لك ألخنا نمعلي نملع على النجار تحسي قد أمري إذا زني رستني خويني ورد إنه ولا نشودهم كسع حادش نجار لما كسعنا ناقة فتاروا لنا عنا لحاولنا نجار لدلونا نجار كسع لما تسألنا نشود ولا نرأسنا شود خاص كتبوا لنا حن لحاسة ورأس خاصي وعلى شود خاص تحسني أتذكر أنا يز نجار شتا ماهرة مالك بزح معلتها تخفيف اللي بزح معلت بخي بزح معلت تجعني غيفلتي كنا حتى السنة قد دقي من غيفلتي بقى ويرو رس حمامي خمس قالي ويم دمو تسفاي كورت أنا بيمنا ما يتقامن تام وقع ما تحسين على اللوسك من مرأي نمكر خذوا على أفسدت للخنا حواتي مالك ولا كوا سدت متينا أتي وتعين الرأيو أمور اللي بقولت بقى لخنا حسيت بقول تلخص مني هالكبر مهانو مفروض أي بقى أي تفكي يردك أيوه وقعدنا هم دخل ناس تنشدت خميلة اللي أنا فقط بيت توصي هو دخلت توصي هو بتشيني الناس توصي هو الكات حس كل خاص بك أم حصل ولا سكوري لك كنا ما كلهم حواتي بتلي أجو عدم كل اللي خنا حواتي كتبوا اللي كنا جر بس من ما يطعمك كل سبب تسألي كل سبب رحق اللي كنسي بتش حدا بفت أرب ساعة من اللود أستوصى إتو درو لي درو يكن فتاري تخلوش على فكرة كان فتارهم لولا أستوصى
يزان يخنق بعرف أنت جنيو مني هالواجهة ملك أنت فلتأسي أشيتوي فتعرف مني هم فوتيكين لك أنس فتعرف اللي فتعرف النية يعوي واجه للنسوية كأو بقى كل نجار سيبر هالكاوي بقى متى خست نتبقى أي متى فتعرف خان تحت ذكرهم كايك إن حواتي يا أنا كواخن لعل فليت أوي مدمو همزو بتعني متحف من دويت وي منام خوني اللي خوني نجار نجركن لخو تا سبقت أنا متنقرت الله أخذ نجار شون اللي كان أنا لذا تسمعت النجار أنا نجار كندلي خميلة إنك أي خمل حلفها ميلة دبرتها محلفة أي خوجع كندلينا يا خايو زحلكن درجروك خازي يا دس هذا الفيديو حسن خمسية نأخذ لا يدبر نأهون لا يدبر دس هذا الفيديو بقى بحدش منفس تجمع عين القناة جيرة أيرة حدش حديث نقرأ ثالث مخبط مالتي ويا سبسكرايب لايك له أي ترسعة درجرو يا غني اللي خزون أبونيس لله خنس للههم بتعمل كورتي هبل لي خبر لي حواتي يا زدقفكم زين أي بتعمل تغمننا يا زدقفكم زي أي رحق إني كوري دلي لو أنا ما عندي بداية زي مستني رأى كتالي بخالي فيديو بحدش فيديو ساعة نراخب رح ناخذ نلاقيكم بتعمل فوتيكم تشاو